احنا نقولوا بلي رانا في حرب، حرب ضد عدو. ولما يكونوا في الحرب، انا نضرب في الحرب، نحاذروا على الذخيره. هذه هي، on est en guerre، on a des munitions باش نحاربوا العدو. بصح نقولوا للجنود ولا باش ما تخلصناش قبل ما تعاود تجينا ولا باش العدو. هذه هي، هذا ما كان استعمال عقلاني.